سنين، وهذه هي طريقتي المعتمدة في اللحم اللي كيطيب في الفران، كيجي غزال وبنين ما تشبعوش منه. نهار تجربوا هذه الطريقة غتبقاو حتى نتوما دائما مدمنين عليها. اشنو كندير؟ كناخذ واحد الكاس ديال الزيت البلدية وكندير اللقامه اللي فيها الثومه، فيها القزبر حبوب مطحون، فيها الزعفران شعره. البنات اللي باقا باغا زعفران في اوروبا، كندير فيها اختي القزبر محبوب مطحون، شوية ديال السكنجبير والسودانيه ضروري باش كيجي زوين وفي واحد المذاق ماشي حار، وانما كيجي مذاقو ديالو غزال. صافي هنا والملحه من طبيعة الحال ما تنساوهاش، الزعتر روزمارينو باش كتجيكم واحد التتبيله بهاد الاعشاب هادو كيتنسموا مزيان مزيان، والثومه ديروها شوية بالزايد هكا باش تبنن لكم اللحم، وواحد المعلقة صغيرة ديال السمن اذا كان حار، ولكن الا ما كانش حار ديروا معلقه كبيرة. المهم داك الخليط كتجي واحد التتبيله كيف ما قلت لكم بنينه، كتزيدوا غير لذة. ضروري ما تغطيوه بورق الزبدة في الاول هو اللي تواليوه اللحم، وتغلفوه مزيان، وتوليو عاوتاني ديروا له papier aluminium باش ما تخليو حتى شي بلاصة يتنفس منها، اذا تنفس غادي يتحرق لكم وما غاديش يطيب. ضروري هكا يتقمط مزيان مزيان وتضمنوا انه راه ما كيتنفسش. دخلها مشرمله اللي كنت درتها ورافقتها مع اللحم في الفران. شوفوا هنا درت اي خضرة عندكم نتوما بغيتو ديروها ديروها. كنديروا الزيت البلدية هي الاساس مع الثومه، وكنديروا اختي الربيع حتى هو، هادو مهمين. بالنسبة للعطريه كنديروا الهريسه، كنديروا الكمون والملحه فقط. هنايا كيف شفتوا اللوبيا دايرة مسلوقة في الماء ومسقطره، كنشحروها في هذا الشيء، والخيزو حتى هو كنديروا ال citron وكنديروا الربيع والثومه ونفس العطريه كيف ما قلت لكم، وكنخليوه غير يتقلى غير واحد شوية ما يتحرقش لكم الربيع وتطلق ال citron المرار، وكنديروا خيزو اللي تيكون déjà مسلوق شوية في الماء، ما يكونش مسلوق بزاف حتى يولي هاري، تنخليوه شوية قابط في راسو. البروكولي حتى هو درت لي فريع ديال الثومه غادي نحيدها من بعد وغادي نشحرو ونديه ونجيبو كيف ما حتى هو بالربيع حتى هويا والثومه خلاص غادي نزولها دابا صافي، والكمون. وبالنسبة للبطاطا درتها في ال air fryer مع الروزمارينو والزعتر عفوا السودانية صافي، وكندخلها حتى هي ال air fryer تطيب صافي. ملي كطيب ليا اللوبيا كنضيف ليها شوية الخل وها كلشي واجد. دخلتو الفران على درجه 250 درجه، يعني اعلى درجه عندكم في الفران ديروها من الفوق ومن التحت. شوف دابا كيف طاب، خرجتو تبارك الله ما شاء الله، كيرفد لكم واحد 3 سوايع حتى 3 سوايع ونص على حسب اللحم ديال الخروف كيف داير. صافي بدا اللحم تما كيتحيد زعما من الضلعه، طابت مزيان ما شاء الله. ورافقته بواحد المجموعة ديال الخضرة هكا اللي هي sautée، البطاطا درت ليها غير في ال air fryer صافي بالروزمارين وحتى هي والزعتر. البطاطا السخان اللي رافقتهم مع هاد الطلعة هادي، وكيجيو بنانين ومحمضين وزوينين، جا معتبر الناس غير جربوا على حسابي.